J'espère que راكم ملاح، صحة فطوركم ومرحبا بكم في ma chaîne YouTube. جا العيد وبدينا في الحلوى، وانا حبيت نشارك معكم الحلوى اللي درتها، حلوى سهلة وبنينه bien sûr. هيا نبداو، وقبل ما نبداو كالعادة ما تنساوش ديروا abonner و j'aime و commentaire وتبارطاجيوها les amis تاعكم. ميرسي. هيا نبداو. نسحقوا فيها كاع 250 غرام مارغرين، زوج حبات بيض وزوج صفار، فرينه نلمو بها، مغرف صغيرة levure chimique، 4 ملاعق سكر ناعم، 4 ملاعق مايزينا، 4 ملاعق كاكاو، شوكولا الطلي، واذا عندكم l'arôme chocolat تحبوا ديروها، la vanille والملح. نبداو نخلطوا المكونات. ما تنساوش تغربلوا sucre glace، المايزينا، الكاكاو والفارينه. هاي ليك العجينة مور ما لميناها، هذا هو القوام اللي لازم تكون فيه، ما لازمش تكون تتلاصق وما لازمش تكون يابسة. نخليها تريح واحد ربع ساعة ونبدا نخدم بها. مور ما ريحت جبتها وجبتها الطابع تاع القلب انا نخدم به، نتوما خيروا الطابع اللي حبيتو. هنا حليت العجينة وطبعتها ودرتها في الكوشة على 180 درجه، خليتها طيب. هنايا هاد les étapes كاع كنت صورتها، من بعد كي جيت ندير المونتاج ما صدتهاش، سما شرحت لكم direct واش درت فيها. من بعد جبت هذه caramel caprice، انا عجبتني بزاف، اللي يحبوا يستعملوها دير 38 الف فيها، ونلصق زوج مع بعضاهم. من بعد جبت هادو تاع Ferrero Rocher وحطيت فوقهم شوكولا دايبه وخليتهم ينشفوا باش نحطهم فوق الحلوة. دوكا نروحو لل glaçage. هنا ذوبت شوية شوكولا، درت فيها شوية زيت وزدت ثاني الكاوكاو وخلطتهم. من بعد بديت ندير فوق الحلوة، شوفوا كيفاش. هاي لك الحلوة كي كملتها، شوفوا كيفاش خرجت ما شاء الله، وجات ثاني بزاف بنينه و même الخدمة تاعها سهلة. ولا هنا نكون وصلنا la fin تاع الفيديو تاعنا، ان شاء الله ما نكونش طولت عليكم، ان شاء الله يكون عجبكم. واذا عجبكم كالعادة ما تنساوش تخلوا abonner و j'aime و commentaire وتبارطاجيوها les amis تاعكم، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. باي باي.